لو مسكت أي كارت شاشة في الفترة الأخيرة هتلاقي كروت الشاشة معظمها إن ما كانش كلها فيها منفذ HDMI واحد و3 أو 4 منافذ ديسبلاي بورد. لكن يا ترى عمرك سألت نفسك إيه السر في وجود منفذ واحد لل HDMI وباقي المنافذ بتبقى ديسبلاي بورد، في حين إن تصميميا المساحة اللي هياخدها منفذ ال HDMI هي نفس المساحة اللي هياخدها الديسبلاي بورد؟ لو عايز تعرف السبب تابع الفيديو للآخر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم. وجود أكتر من منفذ ديسبلاي بورد في كارت الشاشة ومنفذ HDMI واحد ليه عدة أسباب، منها أسباب فنية وأسباب تجارية طبعا. السبب الأول يكمن في الهدف الأساسي من تصميم المنفذ. يعني على سبيل المثال لو بصينا المنفذ ال HDMI فهو تم تصميمه مخصوص لخدمة الترفيه المنزلي. ال HDMI هو المنفذ القياسي العالمي لأجهزة التلفزيون أو المسرح المنزلي البلوراي أو مشغل الألعاب سواء كان بلاي ستيشن أو إكس بوكس. أما الديسبلاي بورد فقصته مختلفة خالص، لأنه تم تصميمه مخصوص لعالم الكمبيوتر والبيئات الاحترافية. وده السبب إن من بداية إصدار الديسبلاي بورد وهو بيتميز بدعمه لمعدلات تحديث ونطاق ترددي أعلى من اللي بيدعمه ال HDMI، وده بيخليه أفضل لبيئات الأعمال الاحترافية والألعاب. والجدول اللي احنا شايفينه بيوضح لنا الفرق بين الديسبلاي بورد وال HDMI من حيث معدلات التحديث أو النطاق الترددي على مدار الأجيال المختلفة. هنلاحظ من خلال البيانات إن في كل جيل في تفوق تام للديسبلاي بورد عن ال HDMI. طبعا الكلام ده اختلف مع الإصدار الأخير من ال HDMI 2.2 اللي بيدعم نطاق ترددي 96 جيجا بت في الثانية مع الكابلات الداعمة طبعا. إنما قبل الإصدار ده كان الديسبلاي بورد مكتسح المجال بجدارة على نطاق ترددي 80 جيجا بت في الثانية لإصدار ديسبلاي بورد 2.1 بي، وده آخر إصدار من الديسبلاي بورد مقابل 48 جيجا بت في الثانية من HDMI إصدار 2.1. زي ما احنا شايفين لو قارنا كل جيل من الديسبلاي بورد بال HDMI هناخد بالنا من التفوق التام للديسبلاي بورد من حيث الأرقام الفنية على ال HDMI. يا ريت توقف الفيديو دلوقتي وتركز مع الأرقام اللي في الجدول وتقارن كل جيل من ال HDMI مع الجيل المقابل ليه من الديسبلاي بورد. هتلاقي اكتساح تام للديسبلاي بورد على ال HDMI في نفس الجيل، وده ما اختلفش غير في السنة الأخيرة مع ظهور إصدار HDMI 2.2 اللي صدر في يونيو 2025، اللي وصل فيه النطاق الترددي لأول مرة في تاريخ ال HDMI لرقم أعلى من الديسبلاي بورد. الديسبلاي بورد بيتميز بميزة مهمة جدا وهي مالتي ستريم ترانسبورت، ودي التقنية اللي بتسمح بتوصيل أكتر من شاشة على منفذ واحد. إنما منفذ ال HDMI ما بيدعمش الميزة دي إلا باستخدام محولات خارجية علشان تشغل أكتر من شاشة على نفس المنفذ. ده بالإضافة لدعمه لمعظم تقنيات الأدابتد سينك زي انفيديا جي سينك أو AMD فري سينك. لكن ال HDMI ما بيدعمش كل تقنيات المزامنة اللي بيدعمها الديسبلاي بورد. يعني هنلاقيه مثلا بيدعم الفري سينك من AMD والفي ار ار من انفيديا، لكنه ما بيدعمش الجي سينك بشكل كامل. لكن السبب الأكبر والأكثر إثارة في الموضوع هو السبب المادي، وده بيرجع لأن منفذ HDMI تريد مارك، علامة تجارية. أي شركة هتحطه في جهاز تلفزيون أو كارت شاشة أو مشغل ألعاب لازم تدفع رسوم ترخيص للجهة المطورة، وهي منظمة HDMI فورم. الرسوم دي بتشمل رسوم سنوية ثابتة ورسوم تانية لكل قطعة بيتم بيعها. يعني كل جهاز عليه منفذ HDMI بيدفع على المنفذ الواحد، وبالتالي الشركة المصنعة لكارت الشاشة أو لأي جهاز مع وضع منفذ HDMI تاني أو تالت بتدفع رسوم زيادة للشركة اللي ليها حق ملكية ال HDMI. وده هيخلي إضافة منافذ HDMI زيادة في كروت الشاشة مكلف للشركة أكتر من وضع منفذ ديسبلاي بورد، وعلشان كده بيضيفوا منفذ واحد HDMI بس إرضاء للمستخدم العادي اللي عايز يوصل شاشته العادية أو شاشة التلفزيون بكارت الشاشة. إنما لو جينا على الناحية التانية هنلاقي منافذ الديسبلاي بورد بتتمتع بمعيار مفتوح ومجاني. المنفذ ده تم تطويره وإنشاؤه من خلال شركة اسمها DESA، وده اختصار لفيديو الكترونيك ستاندر اسوسيشن، والمنظمه دي بتسمح لاي شركه او اي جهه استخدام المنفذ بدون رسوم وبدون اي تكاليف اضافيه. وده بيخلي الشركات المصنعه لكروت الشاشه
تحط أكتر من منفذ في كارت الشاشة من الديسبلاي بورد بدون أي تكلفة إضافية سواء عليها أو على العميل، بخلاف إنه بيأدي لها نفس الغرض اللي بيأديه ال HDMI. وبكده نبقى عرفنا ليه كروت الشاشة بتبقى مدعومة بأكتر من منفذ من الديسبلاي بورد ومنفذ واحد بس من ال HDMI، في حين إن تقريبا المنفذين بيتقاربوا في المواصفات خصوصا مع الأجيال الأخيرة. هتلاقوا معظم الروابط موفقة بوصف الفيديو. لو حد عنده أي استفسار يكتب لي في التعليقات. أتمنى يكون الفيديو مفيد. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.